السلام عليكم المشاهدين، كيف انتم؟ مزيانين؟ لاباس عليكم؟ الحمد لله. نتمنى لكم ربي تكونوا بخير على خير في احسن الاحوال يا ربي. رمضان مبارك علينا وعليكم يا ربي بتيسير اي حاجة تمنيتوها. اليوم مشاهدين بغيت نبارطاجي معكم النهار ديالي. هذه شحال ما صورت معكم، وهذا الفيديو هذا صورته يعني كنت ساعة نحطه ولكن بقى مع يعني تعطلت شوية. المهم سمحوا لي المشاهدين. المهم المشاهدين كما شفتوا اليوم بغيت نبارطاجي معكم واحد النهار خرجت على برا وبغيت نصور معكم الطبيعة. هاد الطبيعة الخلابه كتحمق، هاد المنظر الخلاب، هادشي زوين ما شاء الله. هاد المنظر كيحمق مع الطبيعة، هاد الزروقيه، هادشي كيحمق. اصلا هاد الوقيته ديال الربيع الاجواء ديال البلاديه كتكون زوينة، المنظر زوين، الطبيعة زوينة كتحمق. يقول لك قلبك غير تخرجي تمنظري تشوفي واحد المنظر كيحمق. مشاهدكم فيها المشاهدين. كيف شفتوا المشاهدين خرجت اليوم نتوما شفتوا خديت شكاره مشيت غير عند واحد الخياط حدانا هكا، قلت له الشكاره كتقطع ديال ولدي وداكشي ديت نخيطه. المهم كما شفتوا قلت نصور للمشاهدين ديالي، نبدا الفيديو. اللهم نصور المشاهدين ديالي مع الطبيعة الخلابه كتحمق، المنظر زوين ما شاء الله. هانتوما المنظر ما شاء الله. كما شفتوا المشاهدين بغيت نبارطاجي معكم واحد النهار غزال ما شاء الله عليكم. الاجواء ديال البلاديه، هادشي ديال البلاديه داكشي غزال ما شاء الله. كما شفتوا المشاهدين اليوم بغينا نبيضوا، بغينا نحرطوا، يعني بزاف ديال الحاجات بغينا نديروهم هاد النهار. هانتوما شفتوا دابا رمضان راه جا ضروري، يعني ان شاء الله غدا رمضان ان شاء الله يكون. ولكن المهم لسنا حرطتنا بيضنا نقينا الدنيا. المهم يجي رمضان تكون مع ديك الدنيا نقية شوية، حيت نتوما عارفين الدار ديال البلاديه يعني ماشي بحال الديور ديال المدينة. يعني الدار ديال المدينة كتنوضي كتسيقي كتخلطي سنيك رواجع في داكشي كتسيقو كتنوضي بحالك. لا، الديار ديال البلاديه ماشي بحال الديور ديال المدينة، خاصك ضروري هكا كتشقى هكا الشقة في الحيط خاصك تدقيها وتملسيها. بالنسبة هكا للحيط هكا خاصك تبيضيه، الا كان فيها شي شقه هكا خاصك تملسها وتحرطها يعني وتبيضها، عاود تبيضها اخر عاوتاني. المهم الواحد ضروري خصو ينقى، خاصك تخرجي الكوزينة هكا ضروري خصنا نخرجوا الكوزينة غير مرة مرة كنخرجوها، ضروري خصنا نخرجوها برا، يعني نخرجوا ديك المواعين وداكشي نوصلوهم نقعدوا الدنيا نبيضوها والاخر نحرطنا ديك الطبيعة حرطت تمنايا اختي كاش طبيعة تما، يعني ضروري خصنا نحرطو باش كتجي تبيضه زوينة. وعاد جات من بعد نخليهم للمراة هي اللي بيضات تبيض الكوزينة، ومن بعد انا عنده زعما نضرب له واحد السيقه ترجع عندنا الكوزينة غير بالسيمه، ضروري خصنا نسيقوها. هانتي المهم هاد البياضه زوينة ما شاء الله المشاهدين مشاهدكم فيها. هاد البياضه كتحمق، هاد البياضه دايرة كيديروها الناس قدام، وبقى هاد المنطقة هادم كيديروا البياضه ما كيديروش الجير، حتى الجير اصلا كيفرع الحيط اللي درتي خصك ديريه مع الكولا، واصلا البياضه احسن. البياضه زوينة ما كتطلق ما والو، فحالها فحال الصباغه زوينة البياضه. هانتي مشاهدين نقينا البيوت حتى هما بيضناها، حرطتناها، كنا صبغنا الكوايس صبغناهم هادي شحال. هانتي المنظر غزال ما شاء الله المشاهدين مشاهدكم فهادشي زوين ما شاء الله. هاد الاجواء ديال البلاديه تحرطت كيحمق، عرفتي الدار فاش كتحطيها ولا البيوت هكا ولا شي حاجة كتولي ديك الريحة ديال البيض، الريحة ديال التحطيط غزاله ما شاء الله. هانتي حطينا هاد الصحن هدايا، حطينا ثاني هاد الصحن ديال برا هذا على الكوري كنحطو فيه ال bagage وداكشي جا على برا ماشي في الدار، هذا بجوج بهم. هاد نكون نحطو فيه الفران، عندنا الفران كنحميه ولا بغينا نقصو يعني شي حاجة نحطو تما. ايوا هذا هو التحرط ديالنا المشاهدين مشاهدكم فيه. هانتينا المنظر غزال ما شاء الله كان كيحمق. هانتوما هذه هي البياضه دابا المراة هي سالت برا وعاد بيض البيت. هانتي رقعاتو يعني عادي، يعني الغيرة كنفزقوها بالماء وكنقولها تبين وكنبداو ندلكو وداك الشقاق اللي كيكونوا يعني كندقوهم مزيان وصافي، كنرشو الماء وكنبدا نملسو. هانتي هكا كيشتافو صافي. عاود كنخلطو نجيو الخضرة كنقولو شوية البياضه كنخلطوه وكنحطو بها داك البلايص. حيت كنديرو، فهمتي؟ وصافي. بالنسبة للبياضه باش نحطو بها الحيط كنفزقوها في العشية، كنجيبو البياضه كنفزقوها وصافي، كنخلطوها عادي مع الماء وكنبيضو بها. البياضه ما كنشروهاش حنايا، كنجيبوها كاينه واحد البلاصة راه بعيدة علينا شوية، كنجيبوها على الحمار. هانتي هاد السحر الكباس اللي حاططناه فيه المنظر كيحمق. هانتي الخضرة كنخلطوها شوية مع الخضرة ديال التبن مع الخضرة ديال الربيع مع الغرا وداكشي، كنخلطوه في البانيو كتعطي واحد المنظر كيحمق. هانتي المشاهدين غنغسلو هاد الحصيرة هادية، هانتي بالشيته ضروري هاد الحصيرة كبيرة ولا كضروري الواحد خرج البيت نقاه بيضو حرطو، ضروري خص الواحد يغسل الحصير ضروري مع الشرقي وداكشي. المهم الوقيته ديال الربيع وداكشي، يعني الجو سخون دغيا تنشف الحصير. هانتي هذا هو البيت اللي بيضنا اللي كان قبيل مطبع. هانتي مشاهدين دابا سالينا مرة وغنخرجوا على برا، غنمشيو نقوا واحد البلاصة فيها الربيعه تما حدا الدار، حدا الدار نيت في ديك سميتها حدا البلاصة. هانتي دابا غنديرو كتكروط، غنديرو عندنا الرغايف تما والزيت الزيتون العسل، يعني الخبز عادية. هانتي المشاهدين كنشكر الناس اللي كيتابعوني داخل المغرب وخارج المغرب، كنشكركم على التعليقات ديالكم الزوينين، المتابعة ديالكم على اي حاجة، يعني كنشكركم يا احلى متابعين. كما شفتوا مشاهدين دابا سالينا وبغيت نقي شوية ديال الزرع، خاطرش الزرع يعني الطحين سالنا ديال الزرع، ودراري خصنا نقي الزرع باش عاود خصنا نقي الزرع باش نطحنو باش كيولي عندنا طحين ديال الزرع، خاطرش باش كنخلطوه مع الطحين شوية هكا وشوية هكا. هانتي المشاهدين غنصير وكنحط داك البانيو هادشي ما مكرفش، لا كان موسخ الزرع وداكشي كنحطوه في كنغسلوه، ولكن هذا لا ما مكرفش بزاف. المهم كنصيرو كنحطو في البانيو، من بعد كنبدا نقي في الصينية عادية، يعني بحال ما كنقيو الجلبانه العدس عادي، شوية بشوية تنكملوه. انا ماشي غنقي كلشي، يعني كل مرة كنقي شوية، يعني حتى كنساله، ماشي كنشدو نهار يعني كيولي داكشي كثير عليا. المهم كما شفتوا دابا نقي واحد شوية، غنصيرو ونحطو البانيو ونبدا نقي. هانتوما المشاهدين عافاكم المشاهدين عاونوني، ديروا لي واحد j'aime، دعموا اختكم حبيبه j'aime وتعليقات زوينين وواحد الاشتراك. كما شفتوا المشاهدين بغيت نشارك معكم سميتو ديالي، بغيت ندير العشاء. المهم قبل ما نرد داك الشيطه من بعد نعاود لتحت نحتاج الحمار. المهم كما شفتوا المشاهدين دابا نمشي نهز داك العلف كعندنا فيها العواد، انا عاود لتحت نعمرها بالربيع، نطلع الحمار باش يتعشى. هانتي نعاود لتحت المنظر تاني لتحت كيحمق مع الوقيته ديال الزرقيه ديال الربيع وداكشي المنظر المهم كيحمق. انا بعدا كيحمقني المنظر والله لا كيحمقني. الجبال اصلا هذه باش كتكون زوينة، كتكون زوينة في الايام ديال الربيع. هانتي دابا المشاهدين نبدا نحتاج تنعمر داك العلف عامرة بالربيع، نطلع على الحمار. دابا اصلا دابا كيجي الوقيته ديال الربيع داكشي ما كنحتاجوش نبقاو نعطيو الحمار التبن، كنبقاو نعطيوه غير الربيع. هانتي عمرت العلف عامرة بالربيع. هانتي المشاهدين وعالرجع نصور معكم هاد القرعة اللي كنت زرعت، ونصور معكم ديك الثومه كيف ولات عامرة بالربيع. عاد نقيها شوية من الربيع، ما نخليش ديك الربيعه انت القرعة الكحتيه والاخر ديال الزبابل، ونحيد ديك الربيع لخاطرش هذيك الربيع حريش. هانتي وانا ما عنديش اللي كانت في يدي، كنت باقا عاد نشريهم ولا كان ما شريتهمش ولا كان ماشي مشكل، كنحتاج عاود كنغسلو يدنا بجافر وصافي عادي. يعني مولفين حنا غير مولفين الاجواء ديال البلاد، مولفين على كلشي الحمد لله. المهم هانتي المشاهدين غنقي ديك الربيع، ديك الثومه ولات غارقة بالربيع، وبالاخر داك الربيع كيقولوا له حريق. المهم الى اخر. المهم كما شفتوا المشاهدين نقيت انا سالت دابا نهز ديك العلف ثقيلة يا المشاهدين، واخا هيدا كنهزها وغنطلعها، غنمشي عاود الاخرى ونطلع الحمار. دابا صافي، دابا راه وصلت العشية، دابا سالينا الشغل وصلت العشية. دابا دخلت الحمار غنعطيه ياكل، ومن بعد هو العشاء ديالنا المتواضع البسيط المشاهدين. انتينا.